بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. قلنا إن النحو الرابع من إطلاق اللفظ على اللفظ هو إطلاق اللفظ وإرادة شخصه. وصاحب الفصول أشكل على ذلك قائلا: إن أردتم الموضوع هو لفظ زيد بما هو حاكي عن نفسه لزم اتحاد الدال والمدلول، وإن أردتم لفظ زيد بما هو فلزم تكون القضية المعقولة من جزئين لا من 3 أجزاء شرحناه مفصلا. المصنف قدس سره يجيب عن صاحب الفصول قائلا: نستطيع أن نختار كلا من الشقين ونجيب عن الإشكال ونثبت الإمكان للاستحالة. في الخطوة الأولى نختار الشق الأول، أي أن يؤخذ لفظ زيد بما هو حاكي عن نفسه. فما هو إشكالك يا صاحب الفصول؟ يقول: يلزم اتحاد الحاكي والمحكي والدال والمدلول. نقول: هذه الكبرى مسلمة، أي نسلم بأنه يستحيل اتحاد الدال والمدلول والحاكي والمحكي، يستحيل اتحادهما لأنهما متضائفان، والمتضائفان قسم من أقسام المتقابلين لا يمكن أن يجتمعا ويتحدا، هذا مسلم. ولذلك تشترط المغايرة في المنطق، قرأنا ذلك، تشترط المغايرة بين الحاكي والمحكي، بين الدال والمدلول. ولكننا نقول المغايرة على نوعين: النوع الأول المغايرة الحقيقية الواقعية، كما لو كان بين الدال والمدلول تباين واختلاف حقيقي وواقعي كالعلة والمعلول والواجب والممكن، فإن المغايرة بينهما مغايرة حقيقية. النوع الثاني المغايرة الاعتبارية، فيما لو كان الشيئان واقعا وذاتا هما شيء واحد ولكنهما متعددان باعتبارين مختلفين. في الواقع شيء واحد، لكن بسبب تعدد الاعتبار نعتبرهم شنو؟ شيئين. كما في قولنا الإنسان حيوان ناطق، فإن الإنسان والحيوانية الناطقية واقعا وحقيقة شيء واحد، لكن المغايرة كما درسنا في المنطق هي مغايرة اعتبارية في الإجمال والتفصيل. وكذلك في مسألة العالم والمعلوم
علم الإنسان بذاته. لو علم الإنسان بذاته الذي هو علم حضوري، فمن هو العالم؟ هو الإنسان. زين، من هو المعلوم؟ هو نفسه. فهنا يوجد اتحاد للعالم والمعلوم، ولكن الاختلاف بينهما اعتباري. فالإنسان باعتباره مدرك فهو عالم، وباعتباره مدرك فهو معلوم، وإلا هو شيء واحد ليس إلا. إذن المغايرة إما حقيقية وإما اعتبارية. وفيما نحن فيه لا دليل عقلي ولا نقلي يدل على لزوم المغايرة الحقيقية والواقعية، بل يكفي أن تكون المغايرة اعتبارية. والمغايرة الاعتبارية متحققة في محل كلامنا. فحينما نجعل لفظ زيد حاك عن نفسه، فهنا وإن كان حقيقة وواقعا هو شيء واحد، ولكنه اعتبارا باعتبار صدوره من اللافظ فهو حاكم، وباعتباره مقصود في نفسه فهو محكي. فهو حاكم ومحكي دال ومدلول، لكن بالاعتبار باعتبارين، وهذا يكفي لتصحيح الدلالة والحكاية، لأننا لا نشترط أن تكون شنو الحكاية حقيقية وواقعية. إذن الشق الأول من إشكال صاحب الفصول مردود، لا يلزم اتحاد الحاكي والمحكي، بل بينهما مغايرة اعتبارية. أما الشق الثاني، في الخطوة الثانية نختار الشق الثاني، فنقول لفظ زيد في قولنا زيد لفظ أخذ بما هو وليس حاكيا حتى عن نفسه. فما هو إشكالك يا صاحب الفصول؟ شنو قال صاحب الفصول؟ قال ترتب القضية المعقولة من جزئين. نجيبك يا صاحب الفصول كلا، القضية المعقولة كالقضية الملفوظة تتكون من 3 أجزاء. بعبارة أخرى، نحن نسلم بالكبرى الكلية التي تقول إن القضية لا تتكون من جزئين، لأن النسبة تحتاج إلى منتسبين، فأقل ما تتكون منه القضية 3 أجزاء. هذا نقبله ولا إشكال فيه. ولكن من قال لك يا صاحب الفصول إن موضوع القضية الملفوظة لا بد أن يكون مغايرا لموضوع القضية المعقولة؟ من قال لك نشترط التغاير في عموم القضايا وفي غالب القضايا؟ الأهم الأغلب من القضايا موضوع القضية الملفوظة
يختلف ويغاير موضوع القضية المعقولة. فحينما نقول زيد قائم فموضوع القضية الملفوظة ما هو؟ هو لفظ زيد، هذا اللفظ الزاي والياء والدال زيد، ولكنه ليس هو المقصود بالذات، لأن الذي يقوم ويقعد ليس هو لفظ زيد، وإنما الذي يقوم ويقعد هو معنى زيد. اللفظ لا يقوم ولا يقعد. ولذلك جئنا بلفظ زيد وجعلناه شنو؟ مرآة وحاكيا عن زيد الحقيقي الذي هو يقوم ويقعد. فموضوع القضية الملفوظة وهو لفظ زيد ليس هو المقصود حقيقة، وإنما المقصود حقيقة هو المعنى. وهذا اللفظ جيء به كجسر ومرآة للوصول إلى المعنى. ولذلك نقول في أغلب القضايا المتعارفة موضوع القضية الملفوظة يغاير موضوع القضية المعقولة، لأن موضوع القضية الملفوظة هو من الكيفيات المسموعة. اللفظ منه لفظ كيف مسموع، بينما الموضوع الحقيقي للقضية الحقيقية المعقولة إما هو من الجواهر كزيد الخارجي، وإما هو الصورة الذهنية لزيد التي هي من الكيفيات النفسانية. فالموضوع في القضية الملفوظة هو من الكيف المسموع، أما الموضوع في القضية المعقولة هو إما جوهر وإما من الكيف النفساني. فتوجد مغايرة بين موضوع القضية الملفوظة وموضوع القضية المعقولة. هذا في أغلب القضايا لا في جميع القضايا. ولذلك يمكن أن توجد لدينا قضايا ليست كذلك. يعني شنو ليست كذلك؟ أي أن موضوع القضية الملفوظة هو نفس موضوع القضية المعقولة. ففي قولنا زيد لفظ إذا أردنا شخص زيد فالموضوع هنا من كلمة زيد ليس هو المحكي بكلمة زيد. في مثال زيد قائم الموضوع الحقيقي ما هو؟ هو المحكي. أما كلمة زيد قلت جسر وهالة ومرآة عن ذلك القائم الحقيقي، لأن اللفظ لا يقوم. أما في قولنا زيد لفظ فلم يكن زيد حاكيا عن غيره وحاكيا عن المعنى، لا، وإنما أخذنا زيد بما هو لفظ لا بما هو حاكم. وإذا أخذناه بما هو فالموضوع الحقيقي للقضية ما هو؟ الموضوع الحقيقي للقضية هو لفظ زيد. أصلا لا يوجد معنى يحكي عنه حتى نقول ذاك المعنى هو الموضوع الحقيقي. لا، في هكذا قضايا إذا استعملنا الله وأردنا شخصه الموضوع
الموضوع هو الشخص اللفظ، ونفس هذا الموضوع هو بعينه موضوع للقضية الملفوظة وموضوع للقضية المعقولة، لأن لا نلحظ ذلك اللفظ، فلحظنا من اللفظ يجعله موضوعا للقضية المعقولة، ونفس اللفظ هو موضوع للقضية الملفوظة، ولا توجد تعدد في المقام. والنتيجة أنه سواء اخترنا الشق الأول فلا يلزم اتحاد الدال والمدلول لأن المغايرة هنا اعتبارية، أو اخترنا الشق الثاني فنقول الموضوع هنا هو عينه الموضوع للقضية المعقولة، فالقضية المعقولة تتركب من 3 أجزاء لا من جزئين، فإشكال صاحب الفصول ليس واردا. طبعا بس لاحظ ما في الجملة لازم هو حاكٍ عن المعنى، بل استعملنا اللفظ وأردنا شخصه، قلنا زيد لفظ لم ننظر إلى المعنى أصلا. طبعا واضح الكلام كله هنا أنه ننظر إلى اللفظ بما هو لفظ نقطعه عن المعنى. زيد لفظ قلنا يمكن هذا زين. قلت جواب الآخر لصاحب الفصول يمكن أن يقال إنه هذا اختيار علمنا الآن راح نبدي به من اختيار الشق الأول أن يؤخذ لفظ زيد بما هو حاكي عن نفسه، ومع ذلك لا يلزم اتحاد الدال والمدلول بل المغايرة اعتبارية. يمكن أن يقال إنه يكفي تعدد الدال والمدلول اعتبارا وإن اتحدا ذاتا هنا كذلك. لذلك يقول فمن حيث إنه كلمة زيد اللي هو الموضوع، فمن حيث إن كلمة زيد لفظ صادر عن لافظه، لفظ صادر عن لافظه فهو دال، لأن اللفظ صادر من اللافظ هو دال فيعتبر دالا، كان دالا. فمن حيث إنه لفظ صادر عن لافظه كان دالا، ومن حيث أن نفس لفظ زيد وشخصه شخص لفظ زيد مراد اللافظ ما هو نفس اللفظ، يعني جاء باللفظ ليجعله حاكيا عن نفسه، فباعتبار أن نفسه وشخصه هو مراد اللافظ كان مدلولا، فهنا المغايرة صارت اعتبارية وإن كان هو شيئا واحدا. لا من جهتين هنا اعتبارين، تارة يعتبره من هذه الجهة باعتبار أنه صادر من اللافظ وباعتبار أنه قد أريد نفسه، فباعتبار أنه أريد نفسه فهو مراد فهو مدلول، وباعتبار أنه صدر من المتكلم فهو دال. دليل؟ لا احنا نقول صاحب الفصل ليس من حقك أن تنظر إلى حيثية واحدة، أنت تقول يلزم اتحاد الدال والمدلول وهو مستحيل، نقول لك لا ليس مستحيلا، لأن المغايرة ولو كانت اعتبارية فالاستحالة شنو؟ مرفوعة. هنا المغايرة الاعتبارية موجودة فالاستحالة غير موجودة. يعني على صاحب الفصول قولنا الإنسان حيوان ناطق أيضا راح يصير شنو؟ مستحيل اتحاد الحاكي والمحكم. قل لا هنا مغايرة اعتبارية. زين هذا الشق الأول. زين نجي للشق الثاني.
إذا قلنا أن زيد أخذ بما هو وليس حاكيا عن نفسه، هو قال يلزم تركب القضية من جزئين، نقول مع أن حديث تركب القضية من جزئين لولا اعتبار الدلالة في البيت، لهذا الشق الثاني. إذا اعتبرنا الدلالة فإشكال واتحاد الدال والمدلول، إذا لم نعتبر الدلالة فيلزم تكون القضية المعقولة من جزئين. زين، إنما يلزم، يعني شنو يلزم كون القضية من جزئين؟ إذا لم يكن الموضوع وين في القضية الذهنية المعقولة، إذا لم يكن الموضوع في القضية المعقولة نفس شخصه اللي هو زيد اللي هو الموضوع في القضية الملفوظة، إذا لم يكن هو نفسه كما في أغلب القضايا فكلام الصحيح. لكننا ماذا نقول هنا؟ إن نفس شخص زيد الموضوع في القضية الملفوظة هو عينه شنو؟ الموضوع للقضية المعقولة، فالقضية المعقولة فيها موضوع ومحمول ونسبة. وإلا يعني شنو وإلا؟ وإلا يعني إن كان الموضوع للقضية المعقولة هو نفس الموضوع للقضية الملفوظة وهو شخص لفظ زيد، إذا كان نفسه فالقضية العقلية من كم جزء تتكون؟ قضية المعقولة راح تصير 3 أجزاء، وإلا كان أجزاؤها أجزاء من القضية المعقولة 3 كاملة، فلا يرد إشكال صاحب الفصول. وكان المحمول فيها في من؟ في القضية المعقولة والمحكية منتسبا إلى شخص اللفظ ونفسه الذي هو موضوع للقضية الملفوظة. غاية الأمر أنه شخص اللفظ الذي هو موضوع للقضية الملفوظة هو نفس الموضوع. يعني شنو نفس الموضوع؟ يعني موضوع القضية المعقولة وموضوع القضية الملفوظة هو شيء واحد، ولا ننظر فيه الحكاية عن شيء وهذا ليس فيه مشكلة. وإن كان الغالب شنو؟ وإن كان القضايا غالبا ليست كذلك، لكن هذا لا يعني أنها مستحيلة. غاية الأمر أن شخص اللفظ هو نفس الموضوع لا الحاكي عنه، يعني لم نأخذ اللفظ بما هو يحكي عن شيء كما فيه هو أغلب القضايا، لا، هنا الموضوع هو نفس اللفظ للقضية الملفوظة وللقضية المعقولة، فافهم فإنه لا يخلو عن دقة. وعلى هذا بعد أن ذكرنا الأقسام 4 وهي إطلاق اللفظ وإرادة نوعه، وإطلاق اللفظ وإرادة صنفه، وإطلاق اللفظ وإرادة مثله، وإطلاق اللفظ وإرادة شخصه. هنا نسأل سؤالا: هل هذه الإطلاقات 4 يصدق عليها أنها استعمال أو لا يصدق أنها استعمال؟ قبل الجواب نذكر مقدمة. ما هو الفرق بين الإطلاق والاستعمال؟ الجواب: أما الإطلاق فالمراد منه المعنى الأعم من استعمال اللفظ وإرادة المعنى، ومن حمل الكل على مصداقه.
ففي كلتا الحالتين يا حالتين إطلاق اللفظ وإرادة المعنى. يعني أنا أقول أسد وماذا أقصد؟ الحيوان المفترس، وذلك لأن الإنسان لا يستطيع غالبا أن يحضر المعاني بنفسها، فيجعل الألفاظ طرقا وجسورا ومرآة للمعنى. هذا يسمى إطلاق. وكذلك لو أطلقنا الكل على مصداقه فقلنا زيد إنسان أيضا يسمى إطلاق. بعبارة أخرى الإطلاق يصدق على الحمل الذاتي الأولي. في قولنا الأسد حيوان مفترس والإنسان حيوان ناطق، أي إطلاق اللفظ على معناه الذي وضع له، فالحمل الأول يسمى إطلاق. وكذلك يطلق على الحمل الشائع الصناعي وهو حمل الكل على فرده ومصداقه، كقولنا زيد إنسان، فهذا حمل شائع إذ يوجد فيه اتحاد مصداقي، فأيضا هو إطلاق. فالإطلاق موجود في الاتحاد المفهومي والحمل الأول، وموجود في الاتحاد الخارجي والوجودي والمصداقي وهو الحمل الشائع. هذا كله يسمى إطلاق. أما الاستعمال فهو أخص من ذلك، فالاستعمال يختص بالحالة الأولى وهي استعمال اللفظ في المعنى، هذا يسمى استعمالا. أما إطلاق الكل على مصداقه فهو لا يسمى استعمالا. فحينما نطلق كلمة الإنسان على الحيوان الناطق هذا استعمال أو ليس استعمالا؟ استعمال أم لا؟ لهناك وياه إن شاء الله. حينما نطلق كلمة إنسان ونريد الحيوان الناطق استعمال أم لا؟ أسوي مثل صاحب الجواهر أجيب دكتوراه يعني لا، تذهنك كم إن شاء الله. قلنا الاستعمال مختص بمن؟ اطلاق النظر على المعنى، هذا يسمى استعمال. اما اطلاق الكل على الفرد فليس استعمالا. اذا جئنا بكلمة انسان وقصدنا الحيوان المفترس قال اطلاق اللفظ على المعنى فهو استعمال، يعني واضح جدا المطلب. اطلاق اللفظ وارادة المعنى استعمال. اما اذا قلنا زيد انسان فهذا حمل للكل على المصداق فهو ليس. صارت واضحة النقطة لو لا؟ واضحة ان شاء الله. زين. فحينما نقول انسان ونقصد معنى الانسان الحيوان الناطق فهذا يصدق عليه انه استعمال، ولكن باعتبار ان هذا المعنى كلي، الحيوان الناطق هو معنى كلي له مصادق عديدة، فانطباقه على مصادقه ببركة اللفظ أم هو قضية عقلية؟ قضية عقلية. كل كلي فهو يصلح للانطباق على مصادقه. فإطلاق الكلي الطبيعي على مصادقه هذا ليس استعمالا لللفظ في المعنى، وإنما هذا الصدق عقلي وقهري. زيد إنسان
كائن بعد، هو إنسان حيوان ناطق، لذلك لا يسمى استعمالا. نعم المجيء بكلمة إنسان ونقصد الحيوان الناطق هذا استعمال، يعني استعملنا اللفظ في المعنى. إذن لحد الآن تبين أن الإطلاق أعم من الاستعمال، لأن الإطلاق يشمل إطلاق اللفظ وإرادة المعنى، ويشمل إطلاق الكل على فرده، بينما الاستعمال فيختص بإطلاق اللفظ وإرادة المعنى ولا يشمل إطلاق الكل على فرده. لماذا؟ لأن إطلاق الكل وصدقه على فرده أمر قهري عقلي لا علاقة له بعالم الاستعمال. النقطة واضحة إن شاء الله. لأن إذا اتضحت نأتي إلى سؤالنا: أي الأقسام الأربعة هو استعمال وأيها ليس استعمالا؟ فنبدأ بالقسم الرابع، وهو إطلاق اللفظ وإرادة شخصه. يقول الآخون: لا شك ولا شبهة في كون القسم الرابع لا يسمى استعمالا. لماذا لا يسمى استعمالا؟ لأننا يا رب الحمد لله، لأننا لا نريد إطلاق اللفظ، نريد المعنى، بل أردنا شخص اللفظ. يعني أردنا المعنى أو لم نرد المعنى؟ لم نرد المعنى، إذن هو ليس استعمالا، بل هو شنو؟ أردنا شخص اللفظ، بينما الاستعمال يختص إطلاق اللفظ وإرادة المعنى، وهنا لا يوجد معنى مراد حتى يسمى استعمالا. هذا اللي يقول الأخ. لكن الصحيح أن نفرق بين حالتين. الصحيح أن ندقق في المطلب ونقول في القسم الرابع وهو إطلاق اللفظ وإرادة شخصه، قلنا كم حالة عندنا؟ حالتين. الحالة الأولى أن يراد اللفظ بما هو حاك عن نفسه، والحالة الثانية أن يراد اللفظ بما هو. فلا بد أن نفصل ونقول إن كان المراد هو الأول، يعني بما هو حاك عن نفسه، سيسمى استعمالا، لأن يوجد حاكي ومحكي وإن كان بالاعتبار، لكنه يسمى استعمالا. أن قلت يتحد الحاكي والمحكي، الجواب المغايرة اعتبارية. أما إذا لا أخذنا اللفظ بما هو وليس حاكيا، فهنا صحيح كلام الآخون لا يصدق عليه الاستعمال، بل هو إطلاق وليس استعمالا. وكلام الآخون ناظر إلى الشق الثاني، حينما يقول القسم الرابع ليس استعمالا، مقصوده إذا أخذنا اللفظ بما هو لا بما هو حاك عن نفسه. هذا بالنسبة لمن؟ القسم. ومنه يمكن القول، يعني منه ننقل الكلام إلى القسم الأول والثاني. الآن احنا بدينا بمن؟ بالرابع. الآن ننتقل للأول والثاني، هو إطلاق اللفظ وإرادة وإطلاق اللفظ وإرادته صدق. فأيضا يمكن أن نقول فيها حالها حال القسم الرابع، أي تسمى استعمالا أو لا تسمى استعمالا. طبعا في الحقيقة الآخوند المصنف له 4 مراحل في هذه النقطة. في القسم الأول والثاني يتدرج في 4 خطوات. الخطوة الأولى يقول القسم الأول والقسم الثاني حالهما حال القسم الرابع، كما أنه في القسم الرابع لا يوجد استعمال، كذلك في القسم الأول والثاني لا يوجد، بل القسم الأول والثاني
من إطلاق الكل على مصداقه وفرده. وإطلاق الكل على مصداقه وفرده استعمال أو ليس استعمالا؟ ليس استعمالا. قد واحد يقول لماذا؟ أقول لك اتذكر المثال مال القسم الأول مثلا. القسم الأول شنو مثال؟ ضربنا له مثال: زيد لفظ وضرب فعل ماضي. زيد لفظ، زيد لفظ، شنو النسبة بيناتهم؟ لفظ ومعنى أم كل ومصداق؟ كل ومصداق. الكل هو اللفظ وواحد من مصادقه هو زيد، فزيد لفظ كلي ومصداقه، ولذلك هو ليس استعمالا. صار واضح؟ إذن القسم الثاني والقسم الثالث هو من باب إطلاق الكلي على مصداقه فلا يسمى استعمالا. طبعا احنا ذكرنا مثال للقسم الأول. مثال القسم الثاني: زيد في أول الجملة الاسمية مبتدأ، هنا هم كلي ومصداقه. المبتدأ كلي وزيد واحد من مصادق المبتدأ. صار واضح هذا؟ هاي الخطوة الأولى اللي يقولها الآخون الخراساني في القسم الأول والثاني. قلنا كم خطوة هنا؟ 4. خلينا نقرأ هاي الخطوة الأولى. وعلى هذا، يعني الآن راح يبدأ أنه إطلاق أم استعمال، ومقصوده من وعلى هذا أي وعلى تقدير كون شنو اللفظ الموضوع في القضية أريد منه شخصه اللي هو القسم الرابع. يعني وعلى هذا يعني القسم الرابع تقدير كون الموضوع في القضية هو شخص اللفظ. هل هو استعمال أو ليس استعمالا؟ يقول ليس، يا هو ليس إطلاق اللفظ وإرادة شخصه ليس من باب استعمال اللفظ بشيء، لأن الاستعمال هو استعمال اللفظ في المعنى، وهنا لم نستعمل اللفظ في المعنى. الآن ننتقل للقسم الأول والثاني. قلنا كم مرحلة؟ 4 مراحل. المرحلة الأولى: بل يمكن أن يقال إنه ليس أيضا من هذا الباب، يعني هذا باب الاستعمال، أنه ليس من باب الاستعمال ما إذا أطلق اللفظ وأريد به نوعه أو صنفه، وهو القسم الأول والثاني. فإنه يا هو فإنه القسم فإنه اللفظ، فإنه يعني اللفظ فرضه ومصداقه، يعني إيه من فرض ومصداق؟ للنوع والصنف. فإن اللفظ هو فرض للنوع والصنف ومصداق للنوع والصنف حقيقة. لأن إذا كان فرضا ومصداقا فإذا هو كل على مصداقه فلا يسمى استعمالا. فإن اللفظ فرضه ومصداقه حقيقة، لا لفظه وذاك معناه. لا أن هذا اللفظ لفظ أيمن للنوع، والنوع هو المعنى، يعني يوجد لدينا لفظ والنوع هو المعنى، أو لفظ والصنف هو المعنى، حتى يقال هذا استعمال لللفظ في المعنى. نقول لا، مو لفظ ومعنى بل كل ومصداق. لا لفظه يعني ليس هو لفظا للنوع، وذاك النوع هو المعنى حتى يكون إطلاق اللفظ على المعنى فيسمى استعمالا. لا، الأمر ليس كذلك. لا لفظه وذاك معناه كي يكون مستعملا فيه استعمال اللفظ في المعنى، لا، بل هو كل ومصداق. لذلك يقول فيكون اللفظ نفس الموضوع الملقى إلى المخاطب خارجا. حينما نقول زيد لفظ، ما هو الموضوع؟
هو نفس زيد، وليس كما في القضايا المتعارفة كقولنا زيد قائم. زيد قائم كلمة زيد مو هي الموضوع، لأن اللفظ لا يقوم، وإنما زيد تحكي عن الواقع الخارجي وهو زيد الحقيقي. أما في محل كلامنا نحن أردنا المعنى الخارجي لللفظ، اللفظ. لذلك يقول فيكون اللفظ نفس الموضوع الملقى إلى المخاطب خارجا، لذلك لا معنى له حتى يكون استعمال اللفظ في المعنى. فيكون اللفظ نفس الموضوع الملقى إلى المخاطب خارجا قد أحضر في ذهنه، يهو اللي يحضر اللفظ في ذهنه بلا وساطة أو بلا وساطة حاكم. الأغلب في القضايا هو شنو؟ إحضار المعنى الخارجي إلى الذهن بواسطة من؟ بواسطة اللفظ. أما هنا لا، الموضوع الخارجي هو اللفظ وحضر بنفسه إلى الذهن بدون وساطة، وقد حكم عليه الهاء المنتبه على نفس اللفظ الذي هو الموضوع ابتداء اللي هو نفسه الخارجي بدون واسطة أصلا. في القضايا المتعارفة أكو واسطة ولا لا؟ أكو واسطة. يعني أنا أريد أن أحكم على زيد الخارجي بالقياس، فلا أستطيع أن أحضر زيد الخارجي، فش أسوي؟ أحضر ما يحكي عنه وهو اللفظ، فأقول زيد قائم. أما في محل كلامنا لا، الموضوع الخارجي هو نفس اللفظ، وأنا قد أحضرت نفس اللفظ لا عنوان يحكي عن اللفظ، وقد حكم على اللفظ ابتداء بدون واسطة أصلا، لا لفظه. يعني شنو لا لفظه؟ يعني لا أننا قد أحضرنا اللفظ لنجعله يحكي عن الموضوع، يحكي عن المعنى، لا لا، الموضوع بنفسه حاضر وهو اللفظ كما لا يخفى. فلا يكون في البين لفظ قد استعمل في المعنى. ده راح يصير من يا اطلاق الكل على مصداقه، بل هو فرد قد حكم في القضية عليه بما هو مصداق لكلي اللفظ. يعني اطلاق الكل على مصداقه، وهذا استعماله وليس استعماله، وهذا ليس استعماله. لا بما هو خصوصي، لا بما هو خصوص جزئية. يعني شنو؟ يعني هنا أطلقنا الكلي على الفرد، ولكن أردنا من الفرد لا خصوص الفرد، لأنه لو أردنا خصوص الفرد لكان من القسم الرابع أطلاق الله وإرادة الشخص. لا، هنا حملنا الكل على الفرد، وهذا الفرد أردنا منه النوع والصنف الذي هو الكلي، اللي هو القسم الأول إطلاق اللفظ وإرادة النوع والصنف. لذلك يقول بل فرد قد حكم في القضية عليه بما هو مصداق لكل اللفظ. يعني أردنا منه الكلي النوع والصنف، لا بما هو خصوص جزئية، يعني لا بما هو خصوص جزئي لذلك الكلي، لا لا، بما هو فرد من ذلك الكلي. وإلا لو أخذنا خصوصه صار يعني صار شخصه، صار من القسم الرابع. نعم القسم الثالث. الآن بينا القسم الرابع وبينا القسم الأول وبينا القسم الثاني، زين يا قسم يبقى القسم الثالث. يقول القسم الثالث اللي هو إطلاق الله وإرادته مثله يسمى استعمالا، لأنك حينما تطلق اللفظ ماذا تريد منه؟ الحكاية عن مثله. فيوجد عندنا حاكم ومحكي. ايش مثلنا نحن؟ قلنا خالد قال قام زيد، انا شنو اقول له قام التي قلتها فعل ماض، فقام التي جئت بها جعلتها حاكية عن قام التي قالها خالد. زين، ما هي
النسبة بين قام التي قلتها أنا وبين قام التي قالها خالد؟ بينها تباين فردان متباينان، لكنني جعلت أحدهما حاكم عن الآخر، فيكون استعمال لللفظ في معنى، سيكون من باب الاستعمال. قال نعم فيما، هذا بيان للقسم الثالث. نعم فيما إذا أريد باللفظ فرد آخر مثله، يعني إطلاق اللفظ وإرادته مثله، كان من قبيل استعمال اللفظ في المعنى. لماذا؟ لأننا أطلقنا اللفظ الأول وقصدنا الحكاية عن اللفظ الثاني، فاللفظ الثاني بمنزلة المعنى لللفظ الأول، فيسمى استعمال لأنه استعمال لللفظ في المعنى. اللهم إلا يقال هذه المرحلة الثانية تأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. هذا ما هذا